وديال الشارع، وسامحين في زواجنا وسامحين في ولادنا على طرد الخبز الحلال. بعد ما قرينا في النظام ديالهم اللي كيقولوا عليه نظام فاشل، النظام ديال البلاد اللي قرينا فيه كيقولوا علينا فاشلين. من بعد ما خدمنا في ال privé وعندنا تجربتنا، هما كيرفضوا يوظفونا باش يوظفوا احبابهم وعائلتهم، وتيقولوا ما كاينش الرشوة وما كاينش المعرفة، وهما كيوظفوا ديالهم وحنا لينا الشارع والزرواطه. واللي عطانا الحق، الوحيد اللي عطانا الحق في هذه الدنيا، والله سبحانه وتعالى غيعطينا حقنا من بعد. الوحيد اللي عطانا حقنا في هذه الدنيا ردوه معطل بحالنا. ولكن ربي فوق كل شيء، الله يبين لنا فيهم الامارة قبل ما يمشيو، الله يبين لنا فيهم الامارة قبل ما يمشيو. هما راهم كيهضروا الناس الله يوفقكم، انا معاكم، استمر مع السادة المدربين. استاذ حميد، القضية ديال 21. واش بغيتي يا استاذ؟ انا تاج عدد ولادنا وزواجنا وخوتنا، حتى الارواح اللي مشات من ضحايا كانوا كيدخلوا عليهم الصراط وخلاوهم جهدوا. الله ينصرك، الله ينصرك. ربي كان صافي.